المهم 12 ثانية ويفتح. حنا رايحين نلعبو درك على النجوم، دوك نوريكم كيف تلعبو على النجوم. 4 2 1 انطلاق، وبدأ العد. أوه إنه واصل. الله أكبر. معليش دوك نوريكم كيفاه تبداو فيه. عندك free، الدخول free، re-enter free، يسمى عندك المحاولة الأولى free مجانية، تدخل عادي جدا. باه تداولو درك بالنقاط هذو اللي عندكم اللي يجيو gris. دير trading، دوك انا ما لحقتش بيه، نديرو انا ندير 20,000، ندير 30,000 اسيدي. Continue trade. انا ندي شوية ونهرب، شوية ونهرب، ما نطمعش بزاف. ايه عطاوني 10 محاولات برك. معليش هنايا في ال bot هذا، في التداول هذا يعطيولك 10 محاولات، كاين يعطيولك des fois 30، ماشي 30 محاولة، 30 مرة تاع تداول. سير نشوفو وين نلحقو. راني مكلاسي 100. Yes راني مكلاسي 14. شفتو ال classement وين؟ هاو ال classement وين تلقاوه. اخرج اخرج، ما حبش يخرج. معليش هكذا. Connexion، انا connexion هي سبابي. شتو لو كان ما جاش connexion كيفاه؟ عاود trading. انا ندي شوية ونهرب، ندي شوية ونهرب، ما نطولش خلاص. ادي يخرجها. Connexion راني 99 مكلاسي دركا. مازال باش نديرو المخاطرة تاعنا. دوك الاخر راه هابط، ال chart راه هابط، ما نديروش، ما نداولش فيه. دوكا راه يحوس يطلع ال chart. نداول هنايا، نداول ادي وهرب، ادي وهرب، ادي وهرب. ايه دوك يطلع حتى 1000. انا دايما تحشالي في هادي. معليش المهم عنده 11 دقيقة برك هذا ايوا هنايا ال chart هذا على بالي يطلع. شوفه connexion ما قبلتليش. هيا connexion. والله يا خويا ما قبلت لي. ها بصحته درك هذا اللي داه. كلاسي 300، لازمني نحاول نكلاسي. راني مكلاسي 400. هادو اللي بقاو الاخرين دوك يفوتوني بزاف. ما نداولش في هذه ال chart الطويل، ما نداولش فيه، نزيدو نستناو شوية. راني كلاسي 700، دوك تهبط ليه. عرفت انا دوك تعاود تطلع، نديروها واحد 100% ولا لا لا لا. Connexion هي connexion على حرام عليك. نزيدو هذه المحاولة، راني مكلاسي 600. روح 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 روح. لا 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 لا. آخر محاولة. ما connexion ما خلاتنيش نداول، حرام عليك يا connexion. لا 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 لا. هكذا راني مكلاسي 442، 442. دوك نروحو نشوفو ال trading هنايا شحال يدي. 400 من غير 7 ندي، معليش 7 فيها بركة. 7 فيها بركة، خلينا من هاي. المهم ومن بعد ما راه يزيد يفتح direct deuxième tour deuxième، ومن بعد يجي هذا الثاني برا. شحال مازالت له نص ساعة، نروحو نصليو ومن بعد نكمل لكم الفيديو.